نفس الفكرة برضو بتاعت لو تفتكروا اللي هي نفس الفكرة بتاعت الكلام ده، لكن دي هتبقى محفورة. الموضوع سهل جدا. يبقى أنا محتاج أعمل إيه؟ هنختار الاسم اللي إحنا هنشتغل عليه، وليكن الاسم ده. طيب حلو أوي. هنعمل كده، هنحدد ده الاسم اللي إحنا عايزينه وهنقول له من أوبجكت باث، باث، وهزودها خليها 2.5، 2.5. أوكي. وأنا واقف عليها متفقين، أدوس على دي حلوة أوي، وأدوس كنترول إكس هي قط، بعد كده كنترول اف. ممتاز جدا. طيب هدوس كنترول واي عشان اظهر كل الكلام ده، عشان امسح دي، نفس الفكره اللي احنا عملناها المره اللي فاتت. وهدوس كنترول واي. طيب انا عندي الكلمه الاساسيه هي تحتيها، هدوس كنترول وشيفت حرف الجيم عشان يجيب لي الكلام ده تحت. شوف انا اللون اتغير اهو. بس هنا احنا هنا عملنا ايه؟ عملنا اوت لاين للخشب اللي هيتقطع ده. احنا مش هنعمل اوت لاين لان احنا هنفرغ في الخشب او هنفرغ في الاكريليك ده. وانا واقف على دي كده هضغط على دي، اخترت دي، شايفين دي؟ اخترتها. خلاص الموضوع خلص. يبقى انا محتاج كان، بس هو هنا مزود اكتر، ممكن نرجع تاني ونزودها اكتر ولا نزعل نفسنا. كبر هنا بدل 2.5 خليها 5. ممتاز جدا. واقول له وانا واقف عليها هضغط على دي كنترول اكس كنترول اف، وهدوس كنترول وشيفت وجيم عشان يجيبها لي ورا، وهمسك دي لوحدها وهمسك دي لوحدها وهقول له فرغ لي الكلام ده كله. النقطة اللي نازلة دي طبعا دي مش قصة برضو، نعملها على طول. هي الفكرة بس ان احنا عملنا الايه، عملنا الموضوع هنا يعني سهل وبسيط ان شاء الله، ما يكونش فيه صعوبة. احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ نمسح بس معلش عفوا. هجيب دايرة صغيرة هنا كده. بسيط جدا. بتبعت الملف ده راوتر، بتقول له والله انا حته اكليريك دي هديها لك وتفرغ لي فيها الاسم ده. وهنا ملزوقه على حيطه او ملزوقه على اي حاجه. نمسح ده كمان.